ضيفي دلوقتي صديق قديم جدا جدا، لا مش جدا قوي عشان انا بتورط في السنين بالشكل ده، مش كده؟ جدا قوي، شويه حلوين يعني. الشاعر الجميل المتألق شوقي حجاب. لا يغرنكم هذه التؤدة وهذه الهيبة وهذا العقل في المظهر والتقل كده والعمق ده، لأن الأستاذ شوقي حجاب وأنا كنا أعيا الاتنين في الشلة بتاعتنا قاطبة. بالظبط كده. أستاذ شوقي حجاب تاريخ طويل جدا في صناعة فن الطفل وثقافة الطفل وتهيئة الطفل للدنيا اللي جاية بشكل ممتع جدا جدا جدا. ازاي بقى اتجهت الاتجاه ده وانت كنت شاعر عميق، العماقة بتاعت اليومين دول كده؟ شبه الحماقة كده. وكنت اتجاهات وبتاعات. انا عارفة ان الوالد كان بيمرنكم انت وسيد والاخ الثالث صلاح والتانيين بقية القبيلة على الشعر، ويقعد يديكوا جوائز وبتاع. كان بيعمل ايه بقى؟ الكاستن اللي هو ابو فروه هنا القاهره بقى، القاهريين متمدينين اللي زيكم. ايوه. اللي هو ابو فروه ده، فده كان هو الجايزه يعني لما حد يعرف مثلا البحر العروضي، لما مثلا هو يقول مثلا ايه: كرة طرحت بصوالجة فتلقفها رجل فعلينا ان احنا نعرف ان هي فاعل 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 فاعل. اللي يعرف يقول ده ياخد 3 أبو فروة مثلا. دلوقتي انت اما دخلت مع سلوى حجازي اوكي وقدمنا عصافير الجنة وعملتوا نقلة من ماما سميحة، رحت عامل الفاجورة الكبيرة بقى بقلص. ده احدى الشخصيات، ده احدى شخصيات عصافير الجنة. اقول لك هو طبعا لما توفت العبقرية الجميلة المرحومة سلوى حجازي قلنا لما هنجيب بقى حد تاني كمان يعني جديد، اللي هي كانت نجوى ابراهيم انذاك يعني يبقى برضو يبقى جايه بحاجه بتاعتها برضو. كان سلوى حجازي كان معاها حاجه اسمها عمو قاموس وحاجه غلبانه قوي بتتحرك بماريونيت بالفتل وكنت انا اللي بلعبه وحاجه يعني هادئه كده. بعدين فكرنا انا وصديقي الله يرحمه الفنان الكبير رحمي طبعا محمود رحمي
وكنا دايما قاعدين نعمل ما يسمى بالعصف الذهني دايما كده. وقلنا الله، ما في مثلا في ايطاليا حاجه اسمها بينوكيو، وفي مصر بنعمل حاجه اسمها الاراجوز، وده فكره سياسيه الاصل اللي هو الاراجوز ده. واحنا ناس سياسيين، انا ذاك كانت الشغل يعني كان كله الانتماء للوطن قوي والسياسه قوي والحاجات القوي دي. فاحنا نعمل شخصيه مصريه، عايزين شخصيه مصريه غير عم وقاموس ده. فكرنا الاول في ايه؟ في دبدوب ده برضه طيب، وعندنا مشاكل في الماسك ومشاكل في حركه عم سيد التخين، كان بطيء جدا وايقاعه بطيء وممل ومش عارف يتكلم لان الصوت، مشاكل الصوت وحدوته كده مركبه يعرفها الوقت المتخصصين في عالم الماسكات والاقنعه يعني والعرايس. المهم ففكرنا في فكره بقلص ده. بقلص ده شخصيه اراجوز مصري تلفزيوني. ايوه. وهو خارج من فكره بينوكيو اللي كان مناخيره بتطول لما يكذب. هنا بقى بتطول لما حاجات كتير بقى كنا بنعملها وكانت بتضيع منه، مش بتطول. كانت المناخير عباره عن حته خشبه كده صغيره بتقع مسمار كده بنلزقه يعني. كان طبعا شخصيه بدائيه جدا جدا، لكن لان الاطفال نفسها برضو كائنات بدائيه الى حد كبير. فكرنا في ان احنا برضو نعمل بقلص ده شخصيه بدائيه، فمشيت مع حولنا بقى مشكله الصوت. طب الاراجوز ده هل هنعمله زي اللي كان بيعمله الاراجوز التقليدي اللي هو بالامانه والصوت اللي ده، ولا نعمل ايه؟ المهم انا حاولت في الاول، طبعا دم تقيل جدا في اداء التمثيلي فطبعا حاجه يعني ما عملتش حاجه مع الاطفال. كنا بنجرب وبنذيع كل يوم 4 وكده ونشوف الرياكشن بتاع الاطفال ايه وكده يعني. وبعدين قمنا جايبين الاستاذ عهد صادق صديقي برضه اللي هو عمل فيما بعد معايا كوكي كاكا انا وعمار برضه. المهم جبنا صديقنا العزيز سيد عزمي العبقري. سيد عزمي ده كان مش بيمثل كتير قوي، كان شايل واحد على ظهره كده صديقنا. بعد كده بقى نجم كبير قوي اسمه محمود ياسين. ازاي بقى؟ وكان مهتم، وكانوا الاثنين زمايل بعض في كليه الحقوق. فكان سيد عزمي ده، وانا دايما اقول لمحمود الحكايه، متبني محمود ياسين وعايز يروح لنا للناس اللي هو منهم بقى المخرجين وبتاع اللي انا كنت احدهم يعني. واقول لك ممثل جامد قوي وصوته قوي قوي، خدوا بالكم منه، ده حد جميل قوي. متبنيه متبني محمود يعني اول حد. رغم ان احنا بلديات انا ومحمود واصحاب جدا فيما بعد، لكن سيد عزمي هو الذي قدمه لناس كتير منهم انا يعني. وبقينا اصحاب من ساعتها. فكان كده، فسيد عزمي كان كده ايام. وما كانش لسه بيشتغل بيمثل ولا عمل الليالي الحلميه ولا عمل، بس كان مهتم كده. اول ما اشتغل، اول ما بان كان في ميزو، كان من ضمن الشله بتاعتي اللي كل ده بعدين احنا بنتكلم على سنه الصيع بتوع النادي كده كان معايا. على 71 72 يا حبيبي. خدت بالك يعني القرن اللي فات يعني من زمان. خلاص بقى يا شباب. انا اتفضل انت، مالكيش دعوه انت انا مالي. انت بتحشري نفسك في حاجات غريبه جدا مش عارف يعني. المهم فعملنا هذه الشخصيه. اول مره بقى يحصل الاكشن العالي قوي ده مع نجوى. نجوى دمها خفيف جدا وعندها حضور انساني عالي وشكلها جميل قوي، وكانت لسه نونو قوي، هي لغايه الوقت لسه نونو على فكره. لان عايز اقول لكم حاجه لاصدقائنا يعني المشاهدين، اللي بيشتغل في الاطفال بيستنى اطفال. لما يبقى بيشتغل بحب حقيقي وبيشتغل بموهبه حقيقيه واخلاص للفكره يعني، بيستنى مهما يكبر في عدد السنين، لكنه ما يظل طفل الروح وطفل الاداء وطفل الرؤيه للحياه. هيبان اصلا يعني، مش قصدي مش هيبان ده اختبار، انا قصدي اقول انه في عوده شوقي حجاب بالبرامج العاليه بتاعته ده اللي ان شاء الله احنا بنقوله في صاحبه السعاده. الناس دي راجعه، بقلص راجع، كوكي كاك راجع، بوجي وطمطم راجع. كوكي كاك على فكره انت قلتي لي ان احنا عملناها برضو يعني عملناها لإسعاد يونس اصلا يعني. لا أصلاً. يعني في واشياء كتيره جدا. انا فاكر وانا بكتب غنوه يعني ايه كلمه وطن. ايوه انا فاكر كنت بكتبها فين، واول حد كلمته علشان تغنيها كانت اسعاد يونس. كانت جارتي ايامها في شارع نجيب الريحاني. ايوه. كلمتها وانا فرحان قوي ان انا كتبت لها غنوه جميله قوي. ما كانش لسه عمار حتى هو اللي هيلحنها، ولا كنا هنحطها في كوكي كاك ولا حاجه. بس كانت يعني ايه كلمه وطن دي.
شبه إسعاد جميلة جدا، صديقتي المجنونة العبقرية. فجت الجميلة الأجمل بقى بعدين إيمان، بقى حطيناها بقى في الطوخي. في كوكي كاك، وعمار لحنها حلو قوي قوي. وإيمان أبدعت طبعا جدا يعني. يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ يعني واو طه ونون، واو دي وادي وطه دي طيبة، أما نون دي ناس بلادي اللي بيسابقوا الزمن. يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ يعني بيت وغيط وفاس، بيت أمان وغيط حنان، فاس يبوس خد الغيطان يبقى لحياتنا تمن. يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ يعني إيه كلمة وطن؟ أنت دلوقتي النهاردة بقلز 2015 شكله إيه؟ طبعا ده سؤال غير مباشر عن الفرق بين أطفال ذلك الزمان وأطفال هذا الزمان. كل الأطفال في الدنيا زي ما أنا كنت بقول في الغنوة الشهيرة، أطفال عندهم البراءة، وعندهم يعني التطلع للحياة، وعندهم الفضول. كل الطفل في الدنيا جاي الدنيا كده عايز يشوف إيه ده، عنده هذا الفضول. الفرق هو معطيات الزمان الذي ولد فيه ذلك الطفل. احنا لما كنا اتولدنا كانت معطياتنا بشكل ما اكثر بساطه وبراءه، ومفيش الزحمه ومفيش الضوضاء ومفيش كانت الحاجات الفطره واخده الكتير، حيزها وكانت فطره بالظبط يا سعاد. يعني دلوقتي الزحمه كتير، حاجات كتير قوي، عشان كده الواحد يعمل حاجات كتير ومحدش ياخد باله قوي. لما ينجح حاجه زي اللي احنا فيها الوقت دي، يعني حاجه جامده قوي قوي قوي، عايزه جهد رهيب وعايزه بساطه لدرجه التعقيد، او مركب لدرجه البساطه. يعني حاجه كده حكايه، يعني توليفه خاصه ربانيه ربنا اللي عاملها. واحنا كبشر برضو بنسعى، وربنا بيسعى معانا، يسعى عبده ونسعى معاك. فالطفل بتاع الزمن ده عنده معطيات مركبه كتيره، وعنده لغه مختلفه، بس لكن هو طفل. فأيضا الإجابة على إن بقلز بتاع النهاردة يبقى بس الاختلاف في المعطيات. يعني زمان الجوابات كانت ورق وظروف وورقة بوسطة، الوقت الجوابات هي تويتة وبوست بالظبط. يعني ده المعطيات. لكن في النهاية الإنسان هو الإنسان، والطفل هو الطفل أينما كان وأيما كان ووقتما كان. إذا مطلوب مننا إننا نرجع قدر من الفطرة للطفل المميكن اللي ممكن الأيام اللي جاية تجيبه. لأنه هو مش بياخد ثقافة مننا طبعا، بياخد ثقافة الغرب مترجمة. مش ده الموضوع. ودي قضية لازم برضو نطرحها في برنامج هام زي كده ومرئي وكده. وزارة التربية والتعليم، يا عم يا وزير التربية والتعليم اللي جاي اليومين دول ده، خد بالك ان لازم التعليم عن طريق الفن. طبعا. ولازم التعليم منتهى البساطة ومنتهى العمق في نفس الوقت. فخدوا بالكم اللي أثر فينا وما زال يعيش داخلنا، الجيل بتاعي وما قبلي وما بعدي وإلى يعني نهاية الكون، هو الأشياء الصادقة حقيقة، والبسيطة لدرجة العمق، واللي فيها فن مهم قوي. أنا نفسي أشوف قصايد صلاح جاهين في الشعر العربي اللي بالعامية، قصايد فؤاد حداد. نفسي اشوف قصص عاديه مثلا، حاجات مش عايز اقول سيد حجاب عشان ما يبقاش وشوقي حجاب قصه قبليه. يعني شوقي حجاب انا جابوا لي القصيده بتاعت يعني ايه كلمه وطن، عاملينها في سنه ثالثه اعدادي. طب حلو يا اخويا، كويس، حلو حاجه كويسه. لكن ليه ما يبقاش الادب واللغه وطريقه التعليم في هذه اللي بيسموها بالانجليزي الانترتينمنت، اللي هي التسليه والتحبيب، الحاجات اللي عاشت جوانا دي. انا لغايه النهارده عايش على
أبت تجح خاد رز ساشا صد طازة عق فاق كله منه وليه. دي الألفابيتك، دي الأبجدية اللي أنا حفظت الأبجدية من الأربع 5 أسطر دول. طب اسمع. لازم يا تعليم تفوق، ولازم نعمل حاجة دمها خفيف ولذيذة كده. وإيه المانع إن بقلص ده أو الشخصيات، يعني أقصد العرائسية، ما تبقاش في المدارس. وليه الأطفال ما يعملوش يعني عرايسهم وكرتونهم النهارده؟ يعني انا فاكر لما كنا في احد مهرجانات السينما وعمار بيكلمني وبيقول لي مراد ابني عمل فيلم. مراد ده كان ايامها عنده 9 سنين. عمل فيلم ازاي؟ قمت مكلم مراد، طلع ان هو اللي مؤلفه وهو اللي مصوره وهو اللي منتجه وهو اللي مخرجه طبعا وهو اللي ممثل فيه هو واصحابه. يعني ده لا، في تجارب من دي الاولاد برضو، ما هم الاولاد بيخرجوا من الاطر الخانقه دي بانهم ابتدوا يبدعوا. احنا النهارده بندشن مرحله جديده مع كل التحيه والتقدير للمرحله اللي فاتت، واحنا مش بنقول لك ميرسي على اللي عملته، بس بنقول لك يلا عشان مستنيين اللي جاي. فشوقي حجاب تألق يا صديقي. تمنيني يا سعاد. انت متبنياك معيطك لسه هتبنى يا لهوي ياما. تألق، اجهز، سخن، عشان داخلين على طفولة مصرية جديدة زي القمر. والله بجد. وانت كمان النهارده قعدتك معايا كانت زي القمر. والله انت جميلة على طول، ونورتني نور الدنيا والآخرة. ربنا يخليك يا حبيبتي. في الحفلة مين؟ دبدوبة التخينة اللي لابسة فستان وجيبونة. أجمل من في الحفلة مين؟ دبدوبة التخينة اللي لابسة فستان وجيبونة. نطي نطة يا دبدوبة، ده انتي تقلي طوبة، وكمان نطة كمان. وعشان خاطري نوتي يا شيخة 7 نطة. 1 2 3 4 5 6 7. أجمل من في الحفلة مين؟ دبدوبة التخينة اللي لابسة فستان وجيبونة. أجمل من في الحفلة مين؟ دبدوبة التخينة اللي لابسة فستان وجيبونة. نطي نطة يا دبدوبة، ده انت تقلي طوبة، وكمان نطة كمان. وعشان خاطري نوتي يا شيخة 7 نطة.